بغيتي تعلمي اللغة الاسبانيه، ما عندكش الوقت باش تمشي للمدرسه، او كتمشي للمدرسة وكتقولي ما كيدخل ليا والو. بزاف ديال الاخوات كيمشيو يعني ما كيقدروا يشدوا والو. السبب اللي كيخليك ما تعلمي والو هو لان ملي كتمشي للمدرسة كيبداو كيعلموك في الحروف، الافعال، وانتي بغيتي تتكلمي. فإلا بغيتي تتكلمي اللغة ديال اي بلاد انتي فيها، عليك بالاندماج. الاندماج هو اللي كيخلي كل وحده تتعلم. وعليك تعولي على راسك في اي حاجه. الا بغيتي تعلمي اللغة ديال اي بلاد انت فيها، فواجهي اي حاجة وحدك. سيري للطبيب وحدك، قبل ما تمشي بحثي على كلمات اللي غادي تحتاجيهم. علاش الرجال كيجيو للبلاد وكيتعلموا؟ لان من النهار الاول كيعول على راسو. المراة كتبقى معوله على راجلها، من بعد كيكبروا ليها الاولاد كتولي معوله على ولادها، كتلقايها عندها 20 عام في هذيك البلاد وما كتعرفش اللغه.